فكرت جبلك ورد بالأول، تذكرت إنه الورد رح يدبل، فكرت إهديك ذهب مشغول، خفت الذهب من لمعتك يخجل. الحنان أمي، فسلام عليك يا أجمل الأمهات. حفظك الله يا أمي وسدد للخير. كل عام وأنت بخير يا نبض قلبي. أسأل الله أن يحفظك يا أمي يا نور حياتي. أحبك يا أمي يا قلب الأغنى بدون العطاء. أحبك يا جدتي يا أجمل الجميلات. لازلت حلولي بنت أمي، أقدم لكن أيتها الأمهات هذه الكلمات. يا أمي أنت الورد، أنت العطاء، أنت الحنان، أنت العشق، أنت أغلى هدية في حياتي، وأنت تاج رأسي. عيد أم سعيد لكل الأمهات.